سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت اليوم بإن نوفيل فيديو اللي غادي نبريزونطي لكم فيها لي زاشا اللي درت من اكسيون بابو نوز. نوز عندي ان سول ارتيكل مي بون جي با تريي. غادي نبريزونطي لكم كل مره ارتيكل وغنقول لكم منين خديته. وما تنساوش انكم تلايكيو الى عجبكم لو كونتوني وتبارطاجيو مع صحاباتكم. كنقول لكم ا تو سويت. دونك البنات نبدا باول اشا اللي هو فرانشمون مون كو دو كور، هو هاد ديال اكسيون. دونك انا جلي مونتي باسكو منين وصلت لاكيس كاسيي قال لي قلبيه قبل ما تاخديه. قلت له علاش؟ قال لي باسكو اون اي بوكو دو روتور و سي فري كو قلبتو فيت في المغازان وفي جيت ركبتو ديريكتومون باش جو مسوي دي الا كان فريمون يا ان بروبليم نردو ديك الساعه. مي فرانشمون با دو بروبليم. Donc j'adore, il est gris avec des petites perles comme ça هنايا وكيجي على 3 étages و ce sont des miroirs. Vous voyez هنايا مرايات. خديت هاد لي بوجي اللي كيجيو ترو بيل البنات. هي انا فلوش سافي با كو سيتي اون بوجي فاش شفتها في المغازان، حتى خديتها حليتها عاد بانت لي كو سيتي اون بوجي. بيان سور انايا ما غاديش نستخدمها، غنخليها بحال هكا. انا جو لا فوا تري بيان كوم سا هكا فيرمي كوم اون بتيت بواط ديكو حتى لا تيلي ولا فوق لا كونسول. جو سي با جي با انكور تروفي. خديت منها جوج البنات. فوالا هذا البنات سي مون كو دو كور. فرانشمون الا مشيتو لاكسيون ولقيتو زعما لو راتي با، ne le ratez vraiment pas parce que il est vraiment pas du tout cher. مشيت j'ai fait un tour في Maison du Monde لقيتهم كيبيعوا une pièce ب 14 € je pense, alors que هذا فيه 2 pièces وما عقلتش الثمن ديالو يمكن 8 € يمكن. فرانشمون البنات il est trop beau. انا غنجبدو نوريه لكم. كيجي بيان بروتيجي ان توكا. فوالا البست ديالو نورمالمون كانت هاد اللون وكانت دوري. دونك انايا كون جي ان بو لا ديكو بلوتو ارجونتي، دونك خديتو في لارجونتي. فوالا هذا الاول و لو دوزيام كيجي شويه طول منه. دونك فوالا. Et franchement c'est trop beau, j'aime trop la qualité. شفت ديال Maison du Monde c'est presque la même chose franchement البنات. peut-être كان شويه طويل على هذا، شويه كيكا فريمون. و c'était 14,99 € الواحد. donc ce qui fait هذه c'est une très bonne affaire البنات. خديت هادو ديال لي فريت لقيتهم هكا بلو نوار. جو تروفي سا سامبا، سا شونج ان بو على كانوا عندي هكا الومنيوم. دونك لا كولور غريز نورمال. ولقيت هادو في النوار خديت منهم 2 وبانوا ليا كبار، دونك خديت منهم غير 2. فوالا كالعراضه او تري كوم سا. خديت هاد لي سيتاجير البنات كيجيو بحال هكا، باقا محليتهمش هادو. فوالا كيجيو بحال هكا حتى هما بوغ بريزونطي ان بو تو سكي ديسير. هنايا نبريزونطي فيهم في لا فوتو لي ماكارون. مي فوالا ان بو دو تو. خديت منهم 2. انا الحاجه اللي كتعجبني ما كنبخلش. وانتم غتلاحظوا لا بلوبار دي شوز خديت منهم 2. خديت هاد لي 2 اسيات. عرفتهم هادو في المغرب عندنا البنات كنديروا فيهم هكا في الحضور اللحم ولا هادو. انا لقيتهم كنت باغا لو ميم ستيل مي يكونوا شويه كبار. مالوغوزمون ما لقيتهمش، لقيت في اكسيون هادو دونك جاو هما الكبار. جو مسوي دي ناخذ منهم 2 pourquoi pas, mais ça sera pour présenter peut-être les salles, des trucs comme ça. donc voilà. مي ما كرهتش نلقى الكبار البنات اللي كنتو هنايا اون فرونس وعارفين فين نقدر نلقى بحال هادو وكبار فريمون ديال الحضور. ما تبخلوش عليا بالكومونتير، قولوها ليا في لي كومونتير. خديت هادو البنات ديال لي صوص. دونك هكا انا حليت ديجا وحده باش نوريها لكم. دونك خديت منها حتى هي 2 وكانوا لي 2 دارنيي الحمد لله. دونك كيجيو بحال هكا. غنحاول انا حليتها ديجا باش نوريها لكم في الفيديو.
كيجيو بحال هكا دونك ان بتي بلاطو هكا بالبوا وكيجيو هكايا لي بتي بو بور لي صوص وكيجيو معاهم هكا معلقات دونك كل بو فيه المعلقه ديالو. فوالا هاد هكا خديتو زوين بان ليا هكا بايتي بلو نوار وكي هكا ما عرفتش غادي يبان لكم في الفيديو كيبري. خديتو هكا نحط عليه مثلا كطاجين شي حاجه سخونه فوالا. واخا هما كانوا حاطين منهم بزاف جو بونس سون بليتو دي سيت دو طابل هكا تاكلي فوقهم. انا خديت غير وحده خديتها فريمون باش نحطها هكا لوسط لا طابل ونحط فوقها طاجين اولا طبسيل اولا شي حاجه سخونه. اكسيون هاد لي كادر عجبوني دونك كبار وجاو هكا بالكري. نو سي بلوتو نوار هذا وي سي لو نوار فوالا باسكو خديت منهم صغار انا غنوريهم لكم بالكري دونك خديت منهم 3 مهم مكتوب فيهم توداي اذا غود داي مي انايا جو كونت بيان رومبلاسي الفوطو اللي فيهم دونك فوالا. وخديت دونك لي ميم بلارجونتي غري دو شويه صغار دونك فوالا. وسينو خديت هاد لي دو اون فادير ديال الشميعات هكا كنحط فيهم شميعات خديت منهم 2 بيضين. نو مازال ما ساليتش فيها اكسيون. بغيت لو داني ارتيكل وهاد هاد لو كادر هذا عجبني بزاف مزيون هكا بلارجونتي دونك فيه بور دي 3 بتيت فوتو دونك عجبني بزاف. هذا جيماجين تري بيان في لو بيرو avec la tête de Evan papa maman voilà. دابا غادي ندوزو لبابو. لقيت عندهم هاد لي دو كادر اللي عجبوني بزاف ميرد. البنات فراسكم دابا عاد باغا نبريزونطيهم ليكم وعرفت بلي انا ما خديتش لا ميم طاي. هانتوما شوفوا واحد كبير واحد صغير ميرد. اوغوزمون باقي عندي لو تيكي كاس دونك غنرجع عندهم باش نبدلو باسكو انايا كنت باغاهم يكونوا قد قد دونك غلطت مي بون جاو بحال هكا زويونين كيجيو من هنايا هكا فيهم دي بايات كيبريو معرفتش غادي يبان لكم البنات فوالا. وهذا دونك اللي كبر منه انا بغيت هاد الكبار بيان سور غلطت في الاخر ما عرفتش كيفاش خديته والله ما عرفت. مهم فوالا مي غزالين عجبوني. سينو من بابو نيت البنات خديت هاد لي فاز خديت منهم حتى هما جوج دونك كيجي بحال هكا كيبان بحال اللي راه مهرس وراه ستيل ديالو هكا كامل كيجي هكا دي موتيف بحال اللي مهرس هذاك الزاج ما عرفتش غادي يبان لكم في الكاميرا مي عجبني. خديت منهم جوج واخا واحد راه ديجا طيحوا ليا ايفان هو كيبان ليا دابا حيت خليتهم على جنب انني نديرهم في الفيديو كيبان ليا ديجا نحلو ليا شويه مي فوالا هكا كيجي الثاني. خديت ايغالمون هاد لو بتي تروك خديتو للصبابط باسكو فرانشمون ما كانش شير سيتي 6 اورو. هذا فيه 1 2 3 4 لي زيتاجور وانايا بغيتو سورتو حيت عندي ديجا دريسين فين كندير الصبابط بغيتو سورتو للبرا قدام الباب هكا فاش كيجيو الناس يبقاو يخليو فيهم الصبابط ديالهم. البنات اللي غيقولوا لي ما حشوماش تقولي للناس حيدوا صبابطكم. انا العائله ديال راجلي كيف ما نتوما عارفين هما سوسون دي تورك ولي تورك هذه عاده عندهم واخا انت تقولي لهم غير دخل بصباطك مستحيل يدخل بصباطهم نتوما عارفينها دونك هذه ما عندناش صواب كنمشي عندهم ضروري ما كنحيد صباطي عند الباب هما فاش كيجيو عارفين راسهم دونك سي كوم سا دونك فوالا ولات فيا حتى انا عاده دونك فاش واخا كنمشي هكا عند ناس اخرين كيقولوا لي غير دخلي مستحيل ندخل يعني بصباطي دونك فوالا هادشي علاش خديته. ودابا غندوز البيوت دونك مشيت للبيوت وخديت هاد لي دو كيجي بحال هكا
خديتهم من هاد لي دو فاز نيت. دونك خديت كل وحده غنديرها في فاز. الناس خديت من عندهم دو زارتيكل. دونك خديت هادو ديال لي فيغين كانوا عندي ديجا منهم، كنت خايده منهم دو بواط دونك 12 بياس، ومشيت لقيتهم عاوتاني دايرين فيهم ناقصين فيهم دونك 2€20 وزدت اون اوتر بواط اللي فيها 6. دونك كيجي بحال هكا. نقدر نحلها لكم باش تشوفوا كيفاش مي سا شونج على هذوك اللي كيكونوا عندنا صغيورين وسامبل. شفتوا؟ وهذا انا تخيلتهم بلوس بور تو سكي بيتيتر ان ديسير باسكو شويه كبار. دونك فوالا كيجي لتحت ديالها غليظ وجايين هكا كتصغار. دونك انا غنوري لكم في لا فوتو كيفاش كيجيو باسكو دايرين فيهم دي زيكزامبل معمرين. هنايا بالروز والاخرى معمرينو دي بتي بوا. وخديت هذا البنات ب 60 سنتيم. سي بور دي كاب كيك الا درتهم. دونك فوالا البنات الفيديو وصلت لافان ديالها. نتمنى تكون عجبتكم. ما تنساوش ما نوصيكمش الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش الاشتراك على القناه، لايكيو وبارطاجيو مع صحاباتكم، وكنقول لكم كنبغيكم بزاف والى فيديو اخر.